السلام عليكم ورحمة الله حبايبنا، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب كده دايما تكونوا بخير. النهاردة هنعمل وصفة جديدة على البيج، ما عملناهاش قبل كده مع بعض، بس ان شاء الله هتعجبكم جدا جدا. طبعا انتم من المكونات اللي قدامكم تقدروا تستنتجوا هنعمل وصفة ايه النهاردة مع بعض. معنا كوباية سوداني، وكوباية سمسم، ومعانا 4 معالق دقيق، و4 معالق حلبة مطحونة، ومعلقتين مغات او حلبة محوجة، وكوباية زيت. ويلا بينا نشوف هنعمل ايه على البوتاجاز بقى على طول. وهناخد المكسرات بتاعتنا في حلة كده، انا جبت لكم حلة بس يكون لونها فاتح عشان تشوفوا كل حاجة كويس جواها. حطينا كده السوداني، وبعد كده قلبناه شوية بس نص دقيقة كده يتحمص. وبعد كده شلناه وحطيت مكانه السمسم ده، طبعا الحلة فاضية. وقلبته كده برضو تقلبتين، وطلعته بيتحمص بسرعة جدا عشان بيتحرق، خلي بالكم. حطيت في نفس الحلة بتاعتنا كوباية الزيت، طبعا زيت نباتي، زيت اكل. وبعد كده نزلت عليه، اول ما سخن نزلت عليه على طول ب4 معالق من الدقيق، طبعا منخولين، وقلبتهم كده. تفضلي تقلبي فيهم كويس عشان ما يكلكعش، ولغايه لما تحس ان هو استوى كده او ادى ريحه معاكي، علشان خاطر ما يبقاش ني. بعد كده نزلنا عليه بالسوداني الاول، عشان خاطر السوداني بياخد وقت في السوا عن السمسم. لو لقيتوا اي حبايه كده محروقه ضروري طلعوها عشان خاطر ما تغيرش ريحه الوصفه معانا. وبعد كده بنقلب طبعا على طول. وبننزل بقى بعد كده بالسمسم بتاعنا كمان، وبنبدأ نقلب دقيقتين كده برضو، وبننزل على طول بتاني تالت مكون معانا، وطبعا ده اهم مكون في الوصفة. هنفضل نقلب كده شوية لغاية لما الحاجات دي تستوي معانا، عشان خاطر ما تاخدش وقت في التسوية بعد كده. بس كده. طبعا هننزل دلوقتي بالحلبة المطحونة، اللي هي المحوجة يعني المغات. سموا بقى كام اسم، قولولي بقى لو عندكم في بلدكم اسمها اسم تاني. دي حلبة مطحونة، عبارة عن يعني ما كانش عندي، عملتها على فكرة في البيت، عبارة عن ينسون على كراوية على حلبة على مغات على كركم او لون طبيعي، لون اصفر. انا حطيت كركم معلقة صغيرة جدا علشان خاطر ما يديش طعم في الاكل، يغير بس اللون. بعد كده قلبتهم كويس، وبعدين نزلت بالعسل. وطبعا الوصفة هنا بتحتاج ان انت تقلبي على طول. انا هنا مسرعه الفيديو علشان ما اطولش عليكم، لكن تقدري ان انت تقلبي بالراحه، بس ما تشيليش ايدك منها، يعني تفضلي تقلبي كده شويه طول ما انت واقفه عشان ما تكلكعش معاك، عشان المكسرات دي كمان تدخل في كل العسل. هنا انا استخدمت 2 كيلو عسل، عسل سايب يعني، مش علب، علشان خاطر يبقى الكيلو مظبوط بالظبط، واقول لكم على الكميه بالظبط وتطلع معاكم بنفس النتيجه معايا. على فكره النتيجه كانت تحفه، حلوة بقى جدا للأطفال، تفتح نفسهم، تعملها بقى سندوتشات هم طالعين للدروس أو للمدارس. حاجة جميلة جدا ومفيدة، كلها فيتامينات، يعني كانوا بيعملوها أهلنا زمان. لازم تكون موجودة في كل بيت. مغذية جدا جدا، خاصة للأطفال، لأن مناعتهم بتكون ضعيفة وأكلهم ضعيف، فممكن عرضة إن هم تجيلهم أنيميا لا قدر الله. مفيدة جدا جدا للأنيميا، ضروري تعملوها لأطفالكم. هنا قلبته كده، وبستنى بقى للاخر بنزل بالحلبة الحلبة بنزل بيها في الاخر، علشان خاطر ما تمررش معانا وما تاخدش وقت في التسوية، وكمان علشان خاطر اخلي بالي من السكر، فمستنى بالحلبة ننزلها الاخر عشان خاطر ما تكونش الوصفة مسكرة معانا. زي ما انتوا شايفين النتيجة هنا اهيت. تفضلي تقلبي، خلي بالكم وهي بتغلي بتزيد جدا يا جماعة، ضروري ضروري تخلوا بالكم. انا هنا بس عملت في الحلة دي عشان يكون لونها فاتح، بعد كده هنقلها في حلة تانية مقاسها اكبر، مقاسها الضعف، لان هي بتزيد جدا معانا. خلي بالك عشان ما تفرش منك على النار. وقت بقى هنا النار خالص على درجة حرارة يعني بصوا، انا هنا عملتها على العين الصغيره في البوتاجاز اللي هي بتاعه القهوه، ووطيت النار على الاخر. يعني لما احب اعلي عشان خاطر احمص حاجه او تغلي الوصفه بعلي النار، لكن بقيت الوصفه على النار هاديه على العين الصغيره. انا هنا نقلتها اهوت في حله زي ما قلت لكم. طبعا عايزه اقول لكم اهم حاجه فيها الحله تكون كبيره زي ما قلت لكم، وطبعا الحروف دي تسووها علشان ما تتحرقش وتاخد الوصفه معانا طعم الحرق. آه عايزه اقول لكم كمان زي ما قلت لكم ان فوائدها كبيره جدا جدا ومهمه جدا للاطفال.
ويعملوها هتنفعكم وهتفيد اطفالكم جدا، هتفرق معاهم جدا خاصة في الانيميا. وصفة جميلة جدا جدا هتعجبكم ان شاء الله. وطبعا عايزه اقول لكم حاجه مهمه، لازم تكون على نار هاديه زي ما قلت لكم علشان ما تتحرقش. عايزه اقول لكم بقى، لو وصلتوا معايا لغايه هنا ما تنسوش تعملوا متابعه للبيج، ان شاء الله عيلتنا تكبر بيكم. ويا ريت تعملوا لايك للفيديو، واستنى رايكم في الكومنتات على الوصفه، يا ريت تجربوها وقولوا لي رايكم. وان شاء الله تعجبكم. وطبعا اعملوا لايك للفيديو علشان خاطر يوصلكم كل جديد، وقولوا لي رايكم في الكومنتات، وقولوا لي كمان بتتابعوني منين علشان نقدر نتواصل مع بعض. هي هنا خلاص اهي بتفضل تغلي على النار ربع ساعة، وبعد كده بحط لها بقى نص ليمونة. في ناس ممكن ما تحط لهاش ليمون لو عايزاها ما تعقدش او تتخن قوي، لكن انا هنا حطيت لها نص ليمونة. وبعد كده بسيبها دقيقتين على النار عشان خاطر تتخن شوية. زي ما انتم شايفين هو ده السمك اللي احنا عايزينه، مش اكتر من كده. ما تنخدعوش فيها، هي بعد كده لما بتبرد بتتقل. وكمان المكسرات دي بتطلع على الوش، ما تقلقوش. هي هنا خلاص اهيت على نار هادية، وبعد كده طفيت. بصوا شايفين السمك عامل ازاي بعد ما بردت؟ بس يعني زي ما قلت لكم السمك اللي في الاول ده عايزينه سمك اللي هو العسل لما يكون تقيل بس شوية مش اكتر. وديت كانت النتيجة بتاعتها في الاخر. جربوها تحفة، هتعجبكم ومهمة جدا جدا. ويا ريت اشوف رايكم في الكومنتات. وما تنسوش تعملوا لايك للفيديو، وتعملوا لايك للفيديو. هنا اهو اتفضيتها خلاص، حاولوا تفضوها قبل ما تبرد عشان خاطر بتتقل. ويا رب يكون الفيديو بتاعنا عجبكم. اشوفكم على خير ان شاء الله، فيديو جديد ووصفة جديدة. وما تنسوش تجربوا المفتة بتاعتنا وتقولوا لنا رأيكم. ومع الف سلامة.